رايكم نلعب شرطي حرامي؟ أنا بكون حرامي. لا أنا الحرامي. أنا حرامي. أنت بتكونين الشرطي وأنا بكون حرامي. أنا تعبانة. أنا تعبانة ما أبي توتري. غصبا عنك أنت شرطي. يلا قومي الحقينا. يلا حيا وصالح. يلا لحقينا. 1 2 3 اهربوا. شوفي انتي ما تعرفين تركضين بسرعة؟ يلا يعورني. يلا بسرعة ركضي ورانا. ليش ريولك تعورك؟ يلا ركضي. يلا ركضوا. دايما انت مملة وتخربين اللعبة. يا كسولة انت ما تعرفين تلعبين. هي ما حد يلعب معك، حتى هي احسن منك. كسولة انت ضعيفة. يلا هيا خلينا نروح نلعب. انا ونروح. يلا. هيا بسرعة تعالي شوفوا بنات اقدر اسلكها. كبيرة. أنا جاية أنا شطور. بس لولو. أنا شوفوا عرفت اسلكها. واو واو وايد حلوة. يلا يلا أنا حتى أعرفها. يلا قومي. قوم. واو. لولو يلا jump. يلا jump. يلا يلا يلا. يلا سوي كذا. يلا اقفز اقفز. يلا. جبانة يلا فوق. جبانة يلا. يلا اقفزي. يلا يلا يا بنتي بسرعة. تبانا. يلا خلوني اتسلق انا. شفتوا انا شاطرة الحين. أنا أعرف. أنا أدري كيف يعرفون. أولك قوية وتسلقين طلعتي جبانة. شو هالسكوتر الخربان؟ ليش انتي حظك ما بحلو؟ تاج حتى ما تعرفين تسوقين. يمكن لما انتي حظك ما بحلو وانتي صغيرة، يوم تكبرين حظك ما بيكون حلو في الشغل مثل حظك في السكوتر. هي شوفي أنا سكوتر هيا وصالح أحلى سكوترات. أما أنتي سكوترك بسرعة خرب وانكسر. ما أدري الساعة ليش. روحي روحي. أنا بكون قوية. فطامي انزلي. ما يلا انزلي بسرعة. يلا. ما لو سمحتي قومي. ما بقى. ما أريد. غريبة تغيرت وصارت قوية. أيوة أنا قوية. ما يخوف، ليش تخاف؟ فطامي صارت قوية ما شاء الله. صح احنا قسينا عليها وايد. يمكن هذه فطامي يوم تكبر تصير أحسن منا. كيف؟